هانتوما البنات، عرفتي شحال ديال اللصق كيطير وشحال ديال الزغب. راه زوين هاد الماسك، خطير يعني عن تجربه الصراحه. تقريبا شي عامين وانا كندير هاد الوصفه هادي، كنت شتا صباحيه الدوزيم. تحيه الناس صباحيه الدوزيم، كملوا معايا. سلام بنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم في احسن الاحوال، ناشطين ضاحكين دائما تحت شعار تهلا في راسك ما كاينش اللي يتهلا فيك. اليوم كيف ما قلت لكم هاد الوصفه هادي تقريبا شتا شي عامين، هادي شتا صباحيه الدوزيم. صراحه زوينه بزاف البنات. هاد الوصفه ضروري خاصكم تجربوها، ضروري خاصكم ديروها. عرفتي شكون اللي كتقدماتها؟ كانت قدمات ديك ليليا، سميتها لي ديك الزعره هذيك. الصراحه كانت كتقدم داكشي زوين. لا هما كاملين الصراحه كانوا كيديروا داكشي زوين. المهم هاد الوصفه هذه ديال ديك ليليا الصراحه من تما وانا كنديرها. يعني بحال كديري سوال لوجهك زوينه بزاف، كتنقي لك نيفك، كتنقي لك وجهك من داك الشعر الرقيق، كتنقي الا كان عندك الدوفي حتى هو رقيق حتى هو كيتحيد، غير خاصها شويه ديال الصبر. اما زوينه. المكونات البنات هاد الوصفه هما جوج مكونات فقط. عندي هنا مسحوق الجيلاتين، يعني البودغه ديال الجيلاتين، من الاحسن تكون لا بودغ ديال الجيلاتين هي اللي تستعملوا. ديك الحاله اللي راه كاينه دابا متوفر في المغرب. خذوا قولوا عطيني بودره ديال الجيلاتين اللي حلال، غادي يعطيها لكم البنات. راه عنده بجوج، راه اللي بغيتيها انت يعطيها لك، غيعطيها لكم. وغديروا معاها تقريبا الحليب، واحد جوج معالق ديال الحليب. حليب البنات عادي اللي عندكم في الثلاجه اللي كنشربوا. غديروا معلقه صغيره ديال بودره الجيلاتين وجوج معالق كبار ديال الحليب كيف ما شفتوا قدامي. درتهم في كاسرونه، واحد الكاسرونه. خليو البنات غير الوصفات، ما ديروش فيها الماكله، خليوها غير الوصفات وبقاو ديروا فيها الوصفات وصافي. ودابا غادي نديرهم على البوطه على عافيه مهيله من طبيعه الحال حتى تخلط المكونات. كما قلت لكم البنات، معلقه صغيره من بودره الجيلاتين وجوج معالق كبار ديال الحليب عادي، تخويوهم وديروهم على عافيه مهيله البنات. هنا انا في الاول ما كنتش درت جوج معالق كبار د الحليب، نتوما ديروا عبار ولا شوفوا ديروا العبار ديالكم حتى تولي بحال كريمه، يعني بحال واحد الكريمه سائله. هذاك هو القياس اللي غديروها على عافيه مهيله البنات حتى كتندمج دوك المكونات. يعني ديك البودره كتكون بحال الشكل ديال سنيده، يعني شويه قاصحه ماشي بحال الطحين، لا كتكون بحال الشكل ديال سنيده، يعني حرشه. كتبقاو تخلطوها، ما كتحيدوش يديكم، كتبقاو تخلطوا نتوما فوق البوطه على عافيه مهيله حتى كتولي كريمه، حتى كتشوفوا داك الحبيبات ديال الجيلاتين دابو وما بقاوش. من الاحسن البنات هاد الوصفه شفت بزاف الناس كيديروها ولكن كيزيدوا ليها نسكافي. ما نصحكمش تزيدوا نسكافي حيت الوصفه فيها لا ريحه حتى شي حاجه، ريحتها زوينه. وغديروها في اللون الابيض، خليوها يعني هكا في اللون ديالها الاصلي باش تشوفوا داكشي اللي كيتحيد من الوجه. لي بوان واغ كلشي كيتحيد من الوجه البنات، كيولي الوجه نقي، كيولي النيف كيبان كيلمع. يعني ديريها قبل ما تسافري ولا قبل ما ديري المكياج، راه زوينه بزاف البنات هاد الوصفه والله. يعني ناضله بشحال دابا انا كنديرها كيف ما قلت لكم، كتبقاو تخلطوا فوق العافيه حتى كتشوفوا راه داب داكشي. دابا نتوما كتشوفوا قدامكم كلشي داب. يعني بعد ما كتذوب ضروري باش تخليوها تبرد. يعني دابا كتمشيو ديروها سخونه على وجهكم، راه كتلصق. يعني شي حاجه اللي كتلصق راه هو اياكم ديروها سخونه. ديروها هكا في شي صحن تبرد ولا في شي حاجه، شي اناء تبرد واحد شويه. يعني بقاو تقيسوها هكا بصبعكم الصغير وديروها على وجهكم. يعني ماشي تجربوها بيديكم، لا ديروها هزوا شويه بصبعكم الصغير وديروها على وجهكم. حسيتوا بالحراره هي هذيك ديروها، حسيتوا بها مازال سخونه وغتحرقكم، خليوها حتى تبرد شويه عاد ديروها. كيف ما شفتوا البنات بقاو تخلطوها هكا باش ما تقصحش ليكم. خلطوها شويه بين ما تبرد، راه دغيا كتبرد واحد 2 دقائق ولا 3 دقائق وصافي. وغتطبقوها على الوجه ديالكم، يعني ما كاينش ما سهل منها. الا درتوها سخونه لا قدر الله تقدر تحرقكم، حيت انا قلت لكم اي حاجه كتلصق. يعني ماشي بحال الوصفه اللي غديريها وتكملي بها وجهك، لا شي حاجه اللي غتلصق راه ما خصكوش ديروها سخونه، راه بحال الشكل ديال لاصيغ فهمتي. خاصها تكون شويه بارده البنات. صافي هنا انا غادي نخليها حتى تبرد وعاد غادي نطبقها على وجهي. بالنسبه لبنات لوجهكم ما خصوش يكون منسخ، يعني ديروا واحد البخار خفيف، ماشي داك البخار اللي مجهد. ديروا بخار خفيف، خليو وجهكم حتى يبرد واحد شويه. البخار البنات غديروه غير بالماء والخزامه ولا الزعتر ولا البابونج ولا الورد اللي عندكم، ديروه في الماء وديروا فوطه على راسكم وديروا البخار. يعني مفهوم
البخار راه واضحه البنات. انا البنات جيت كيف ما قلت لكم يكون بخار. درتو بخار لوجهكم، خذوا شي بانسو باش ديروها، ولا غير بصبعكم، ماشي ضروري بانسو، يعني نتوما شنو كتبغيو فاش كترتاحوا، ولا غير بصبعكم ديروا الوصفه على كيف ما شفتوا البنات. كتبقاو تطبقوا الوصفه على وجهكم حتى كديروا واحد الطبقه يعني شويه واضحه، ماشي طبقه شفافه. ديروها بحال هكا اللي غادي ندير انا، نتوما غتشوفوا معايا في لا فيديو. يعني غتكون واحد الطبقه اللي شويه باينه باش هكا كتزول لكم كاع داكشي اللي عندكم في وجهكم. كنعاود ناكد عليكم البنات تكون بارده. انا غنمشي دابا نحيد الزيت حيت ما صلحليش ندير بالزيت، ونرجع نكمل معكم لا فيديو. كيف ما كتشوفوا البنات درتها على وجهي طبقه سميكه بحال هكذا كيف ما درتها انا. صافي دابا ما تنساوش النيف، ضروري خصكم تركزوا عليه مزيان على النيف. الوصفه اللي بغى ما يديرهاش لوجهه ويديرها غير على نيفو يديرها، يعني ماشي ضروري ديرها على وجه كامل. كان وجهك نقي ديرها غير على نيفك. وما تضحكوش البنات في هذه المرحله هذه، وهيكم تضحكوا تضيعوا كلشي. خصكم ما تضحكوش، بقاو ساكتين. انا البنات رجعت لكم بعد ما كرمات تقريبا خدات مني واحد نصف ساعه. قديت شوف لي قديت شحال من حاجه. كرمات الوصفه كيف ما شفتوا غتقدروا تحيدوها بيديكم، وغتبقاو تحيدوا غير بشويه بشويه البنات. شوفوا راه كتقصح، اصحاب القلوب الضعيفه ما يديروهاش. راه كتقصح البنات، ولكن راه كتنقي الوجه. يعني داك اللي بغى العسل غيصبر لقريت النحل. راه كتقصح ولكن كتنقي الوجه، كيولي الوجه كيشعل وزوين وصافي يعني وزوين. يعجبك راسك، يعني ما غاديش يبقاو عندك النقط السوداء ولا شعيرات رقاق. يعني ملي كديري فوندوتان كيبان لك وجهك زوين في الفوندوتان. فهمتوا دابا شنو كنقصد؟ هذا ما كان صافي. غتبقاو تزولوا غير بشويه البنات، ما تنطروش من الجهد، غير بشويه عليكم تتساليو. كيف ما قلت لكم البنات غتبقاو تنطروا غير بشويه بشويه حتى تنطروا وجهكم كامل. فاش تكونوا البنات كديروا الوصفه حاولوا ما تقيسوش الشعر ديال راسكم. هذيك الخلفه اللي كتكون عندنا هابطه هكذا في الجنب حاولوا ما تقيسوهاش، وحتى داك الشعر ديال هذه كيقولوا لنا لي بات حتى هي حاولوا ما تقيسوهاش، حيت الا قستيوها غتنطروا وغتقصحوا بزاف. وحتى الا قدر الله قستيوها بهذه الوصفه هذه غديروا شويه ديال القطن فيه الماء عادي، وغتفزقوا ديك البلاصه اللي عندكم مقيوسه بالشعر. فهمتوني؟ حيت غتجيكم قاصحه البنات بزاف الا قصت لكم الشعر ديال راسكم، ولا هذا ديال اللي كيكون حدا اللودن حتى هو غتجيكم قاصحه بزاف. يعني حاولوا ما تقيسوهاش. صافي تشوفوني البنات انا كنحيد الماسك غير بشويه، وغربيو على راسكم غير بشويه، صبروا على راسكم، وان شاء الله كلشي غادي يدوز. غيتحيد الماسك وغادي يولي الوجه زوين. هذا هو اللي بغينا غير الوجه يولي زوين. كيف ما كتصبروا لاصيغ صبروا لهاد الوصفه هذه، راه سهل من لاصيغ البنات. يلا كملوا معايا الفيديو حتى للاخير. كيف ما شفتوا البنات انا راني بديت كنزول. اللي ما خصكمش تنساو اللي ضروري خاصكم ديروه، وهو خاص الوصفه تكرم، يعني خاصها تنشف. يعني عطيو الوقت لراسكم، خاصها تنشف مزيان البنات، خاصها تنشف مزيان. حيت الا ما نشفاتش وما لصقاتلكش على وجهك راه ما غاديش تزول لك. فهمتوني؟ ما تزولكم حتى شي حاجه، يعني خاصها تنشف. كيف ما شفتوني بلاصه ديال الدوفي حيت كيكون فيها الزغب اللي غليظ راني تقصحت فيها. فهمتوا البنات؟ يعني غير بشويه عليكم. هذاك الشعر اللي قلت لكم ما تقيسوش عندكم تقيسوه، وغير بشويه عليكم البنات. البلاصه ديال الدوفي راه علاش غتقصحوا فيها؟ حيت كيكون فيها الزغب باين وغليظ. فهمتيو؟ ماشي بحال ديال الوجه كامل. ولكن غتصبروا حتى الدوفي كيتحيد البنات، يعني ما تحتاجوش ديروا موراها شي خيط ولا شي لاصيغ. الدوفي راه حتى هو كيتحيد غير بهذه الوصفه هذه. غير حاولوا بشويه وعطيوها الخطر البنات، عطيو الخاطر وان شاء الله غادي تزول. وكيف ما قلت لكم ضروري خاصها تنشف، ضروري خاصها تنشف من ما تبقاش فازقه باش تزول لكم. نتوما شفتوا وجهي كيولي راه كارمه على وجهي. وبالنسبه للبنات اللي غادي يسولوني كيف ما قلت لكم يمكن لكم ديروها غير على نيفكم، راه غديروها حتى على نيفكم. هنا كنوريكم البنات راه الزغب وجهي بلا زوين. كيف ما قلت لكم راه الزغب ديال الدوفي حتى هو تحيد.
عرفت البنات واش غادي يبان لكم هنا؟ انتما تشوفوا الصفوريه في داك البيض، راه نقطه الكحل الا بانوا لكم الشعيرات والوسخ سبحان الله راه كيتحيد داكشي. غير جربوها ما غاديش تندموا عليها، راه كتزول البنات لي بوانوغ وكلشي. البنات من بعد ما تساليو الوصفه كديروا ما ورد لوجهكم وكتبردوا به، يكون بارد في الثلاجه، راه كتحسوا بوجهكم رطاب وزوين. انتما كتشوفوا كلشي قدامكم، راه لا علاقه مع قبل مع بعد، راه كيبان الفرق. كيف ما قلت لكم ديروا غير ما ورد، ما ديروا لا كريم حتى شي حاجه، غير ما ورد فقط. رشوه على وجهكم وخلي وجهكم حتى ينشف، عاد ديروا له شي حاجه، فهمتي؟ صافي البنات هذا ما كان هنا، نكون خليتكم نقول لكم تهلاو في راسكم، ما تنساوش تدعموني بلي لايك وبلي كومونتير زوينه، وكنموت عليكم كاملين.